السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو غنخدموا على مجموعة من التمارين باش نعرفوا كيفاش كنخرجوا لو دومين دو ديفينيسيون ديال أي فونكسيون بطبيعة الحال. إذا في الجزء الأول تعرفنا على جوج قواعد، إلا عندك لا راسين كاري وإلا عندك لو دينوميناتور، يعني كلشي هذا الشيء راه شرحناه. اللي ما شاهدش الجزء الأول ضروري خصو يشاهدو عاد تشوف هذا الجزء هذا اللي غنشرح فيه تمارين. بطبيعة الحال كاينه واحد القاعدة ثالثة ولكن ما غتشوفوهاش دابا، غتشوفوها في الاخر ديال الدوره الاولى وفي الاولى في البدايه ديال الدوره الثانيه. اذا بطبيعه الحال غنمشيو ليكزيرسيس الاول، ولكن قبل ما نجاوب على ليكزيرسيس غنخلي هذا غندير تذكير لواحد القضيه اللي شفتوها في السانكيام. عقلتوا على داك المستقيم المدرج كنحددوا مثلا الا عندك اكس اكبر من جوج اش من مجال كاين، يعني خصنا نحددوا داك الانترفال. يعني هاد الامور هادي كنحتاجوها في لو دومين دو ديفينيسيون ضروري. انا ما غنشرحش لك النشاط ديال الدرس والدخله وشي حاجه بحال هكا، الاستاذ ديالك في القسم هو اللي لازم عليه باش يدير هاد الامور هذه. انا في لي فيديو يعني في لي فيديو بحال كنراجع معاك، ديجا كنتي انت شفتي هاد الشيء، انا كندير لك تذكير فقط، حيت اليوتيوب ماشي بحال القسم لازم على الاستاذ يخدم مع التلميذ النشاط وسميتو يعني ويدوي على علماء الرياضيات اللي ساهموا في هذا الدرس هذا الى غير ذلك، عاد كدير الدخله. ولكن كما قلت حنا كنديروا بحال كنراجعوا مع التلميذ بطبيعه الحال. اذا كما قلت ديجا تعرفنا على بعض المتفاوتات والمجالات اللي كتعطينا. غنكتب بالمواير غتردوا معايا البال مزيان، حيت هادو هما باش كنخرجوا ديك مجموعه التعريف. شوف معايا، عندك جوج حالات، اكس الا كان اكبر أو يساوي A و X إلا كان أصغر أو يساوي A. كما قلت هذا الشيء راه ديجا كنتو شفتوه بطبيعة الحال. هذه شنو كتعني بالمجال؟ إلا بغينا نخرجوها على شكل لانترفال، بحال قال لك راه الأعداد اللي كبر على A أو كيساوي ونيت A، يعني المجال هو من A حتى بلس لانفيني، حتى بلس لانفيني. عقل عليها مزيان، وهذا الشيء كما قلت راه ديجا درتوه. هذه كتعني الاعداد اللي صغار على ا او لا كيساوي ا، حيت عندك او ايكال، يعني من موان انفيني حتى ل ا. هاد جوج حالات هذه دائما كتحتاجها في الدومين دو ديفينيسيون، حيت في الدومين دو ديفينيسيون كتلقى دوك لي زينيكواسيون في الاخر، او لا يقدر تكون عندك ديفيرونت شي حاجه هذيك بوحدها. اوكي، اذا انا كندوي الا عندك هاد المترجحات هادو كتحولهم لهادي. بطبيعه الحال الا عندك ستريكتومون، يعني الا ما عندكش هاد او يساوي، شنو كدير؟ كدير اوفر جهه ا. نفس الشيء بالنسبه لهنا، الا عندك قطعا كدير مفتوح جهه ا. واضح مزيان؟ يلا دابا غنمشيو للتمرين ديالنا. بطبيعه الحال عطاونا سوا اف اون فونكسيون نيميريك ديفيني بار اف دو اكس تيغال اكس موان 1 بلس لا راسين كاري دو 4 موان اكس. شنو هو السؤال؟ السؤال قال لك حدد لي مجموعه التعريف. اذا غنكتبوا السؤال ديتيرميني le domaine ou l'ensemble de définition. اللي كنرمزوا ليه ب دي دو اف. اوكي، الكتابه المختصره كنديروا دي دو اف، يعني لونسومبل دو ديفينيسيون ولا الدومين دو ديفينيسيون. اذا شنو غندير؟ غنشوف مزيان في الداله، يعني غنخرج فيها عينيه مزيان. بان لي الجذر غنطبق القاعده ديال الجذر، بان لي المقام غنطبق القاعده ديال المقام. ما عندك هاد الجوج هادو راه غتكون بولينوم. اوكي، حاليا غتكون بولينوم، حيت من بعد غنشوفوا شي انواع اخرين ديال الدوال كما قلت في الدوره الثانيه. مزيان، اذا هنا كندير on a d de f est égal x de r tel que بحيث اشنو عندي؟ كما قلت عندي الجذر. انا كيهمني الداخل ديال الجذر، ماشي اللي حدا الجذر ولا الفوق الجذر ولا لتحت الجذر ولا الى غير ذلك. كيهمني الداخل ديال الجذر. شنو خص يكون؟ سيبيريور او ايغال ا زيرو، يعني الداخل ديال الجذر خص يكون اكبر او يساوي صفر حسب القاعده. شنو كاين الداخل ديال الجذر؟ عندك 4 موان اكس سيبيريور او ايغال ا زيرو. من بعد غنلقاو
الحل ديال هاد لينيكواسيون هادي كيفاش كنلقاو الحل ديال المتراجعه؟ راه كلشي عارف كيفاش غدي 4 لذاك الطرف غتبقى لك، اولا يقدر دي كاع ناقص اكس لذاك الطرف اللي يعجبك. اذا غندير ناقص اكس اكبر او يساوي ناقص 4. من بعد راه ملي كنضرب في ناقص اولا ملي كنحيد ناقص كتبدل ديك المتراجعه كتولي اصغر، اكس اصغر من 4. دابا هادي اكس اصغر من 4 اش من وحده عطاتني بحال عطاتك هادي، اوكي؟ يعني اكس اصغر من هو 4. اذا بغيت نحولها للمجال شنو هو الجواب؟ وغنكتبو هنا ولا هنا نيت. الوغ دي دو اف شنو هو المجال ديالو؟ هو من موال انفيني حتى الكتر. واش مغلق ولا مفتوح؟ بطبيعه الحال مغلق، حيت عندك او ايغال او يساوي. اذا هذه هي الطريقه ديال الاجابه. هادشي علاش درت لكم هذه القضيه هذه كتذكير داكشي اللي درتو في السركيام ودرتو على شكل مستقيم مدرج. كتحدد المجالات باستعمال المستقيم المدرج. حنا ما كنديروش دابا المستقيم المدرج، يعني كتكون عندك واحد المترجحه اللي كتلقى في الاخر وكتحولها للمجال. داك المجال هو اللي كيتسمى لو دومين دو ديفينيسيون، يعني واحد المجال اللي معرفه فيه الداله. يعني اي عدد خديتيه من هذا المجال هذا كتقدر تحسب ليه الصوره ديالو، ولكن الاعداد اللي ما كاينينش في هذا المجال ما تقدرش تحسب الصوره ديالو حسب داك التعريف اللي درنا في الجزء الاول. غنمسح السبوره باش ندوزو لتمرين اخر. غنمشيو ليكزومبل الاخر اللي هو على هذا الشكل هذا. دائما سواء اف اون فونكسيون نيميريك ديفيني باغ f de x est égal x à la puissance 2 moins 2x moins 1 sur x plus 7 plus 2x. déterminer l'ensemble de définition. صافي يعني السؤال واضح بلا ما نقرا كل مره هاد المعطيات هادو. اذا on détermine d de f اللي هي domaine de définition او l'ensemble de définition. اذا شنو غندير عاوتاني دي دو اف كتساوي اكس دو ار تيل كو. شنو هو الشرط اللي عندي هنا؟ هنا عندي لو دينوميناتور دوا اتر ديفيرون دو زيرو. صافي هذا المقام هذا خصو يخالف زيرو. ما كيهمنيش هاد جوج اكس حيت ما كاين لا في الجذر لا في المقام. انا اللي كيهمني الجذر والمقام، جوج حوايج ما عندك فين تلف. اذا عندي اكس بلس 7 ديفيرونت دو زيرو، وغنلقاو الحل ديال ديك المعادله بطبيعه الحال غير عندك ديفيرونت ما عندكش تساوي كتخلف ناقص 7 حيت 7 دينا لذاك الطرف. دابا بغيت نحول هذه للمجال. اش من مجموعه كندويو عليها بعدا؟ كندويو على المجموعه ار. كنقول المجموعه ار باستثناء هاد ناقص 7. اوكي اكس يخالف 7 زعما راه ديك 7 ديك ناقص اكس تخالف ناقص 7 بمعنى هاد ناقص 7 راه ما كايناش في الدومين دو ديفينيسيون. الوغ ولا دونك دي دو اف كتعطينا ار كامله باستثناء شنو؟ ديك ناقص 7. اوكي زعما ديك ناقص 7 راه خرجناها كنسميوها محرومه من ناقص 7. اولا بطريقه اخرى كيفاش كندير؟ اشنا هو المجال ار؟ راه هو من موال انفيني حتى البلس لانفيني، ولكن خصني نحيد هاد ناقص 7 بيناتهم. يعني غندير من موال انفيني حتى الناقص 7 مفتوح اونيون اتحاد ناقص 7 حتى البلس لانفيني. بحال الا قلت راه بين موال انفيني وبلس لانفيني حيدت ناقص 7. اوكي اذا هذه هي الطريقه ديال الاجابه. عقلوا لي مزيان. يلا غنمسح السبور باش نمشيو للمثال اخر. مثال اخر اللي هو مشهور في الرياضيات كيتعطى لنا بحال هذا الشكل هذا. بطبيعه الحال اف كتساوي الجذر ديال اكس استثناء ناقص 5 اكس بلس 6. اوكي ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون. اذا نفس القضيه قلنا كنطبقوا داك الشرط ديالنا اللي هو اكس بارتون ا ار تيل كو عندك الجذر، يعني غتاخذ ما بداخل الجذر اكبر او يساوي زيرو. كما قلت سابقا عندك جوج مجرمين اللي هما المقام والجذر، يعني ما عندكش شي حاجه اخرى. صافي اذا انا بان لي الجذر غندير الخاصيه ديال الجذر. ولكن دابا عندي واحد المترجحه من الدرجه الثانيه. ديما الا عندك لي زينيكواسيون اللي الدرجه ديالهم جوج
ما كتقدرش تدي هذا لهنا وتعزل هذا هنا ولا دير بحال هكا. كدير طابلو ديسيني يعني جدول الاشاره باش تحدد المجالات فاش تيكون هذا التعبير هذا كبر من صفر. اوكي اذا انا دابا ما نقدرش نعزل لي زيكس بوحدهم والاخرين بوحدهم. اذا غندير طابلو جدول الاشاره بحال هكا. عقلوا عليا مزيان، امتى كنديروا الطابلو دو سيني ديال شي تعبير؟ حتى تكون على شكل متراجحه من الدرجه الثانيه. عقلوا عليها مزيان الاخوان، راه شحال من واحد كيدير خطا في هذه القضيه هذه بالضبط. اذا دائما كندير من مولا انفيني حتى البلوس لانفيني، وديك الساعه كنختار المجالات اللي هما صالحين. هذه خصني نعرف فين كتنعدم، يعني غنلقاها على شكل معادله باش نحط الحلول هنا. صافي كدير الطابلو وكتلقى الحلول. باش نلقى الحلول غنحسب الدلتا لو ديسكريمينون دلتا شحال كيساوي موان 5 على بويسونس 2 موان 4 فوا 1 فوا 6. وهاد القشر هذا كيعطيك 25 وهذه كتعطيك ناقص 24 بمعنى ان. اذا هاد الدلتا هذا بوزيتيف يعني موجب. ملي موجب عندك جوج ديال الحلول. اوكي جوج ديال الحلول. شنو هما جوج ديال الحلول اللي مشهورين اللي كنعرفهم الكبير والصغير اللي هما ناقص بي زائد جذر الدلتا على جوج ا. اذا شنو هو بي؟ هو ناقص 5 مع ديك ناقص ديال بي غتولي 5. جذر الدلتا راه هو نيت واحد على جوج. اذا كتعطيك 6 على جوج اللي هي 3. الاخرى كتعطيك 5 ناقص 1 على جوج اللي هي 4 على جوج اللي هي جوج. اوكي اذا لقيت جوج حلول غنرتبهم هنا جوج و3. عقلتوا على ديك القضيه ديال اشاره حدوديه من الدرجه الثانيه يعني جدول الاشاره. راه هنا فين كنحتاجوها علاش لو سيور. اذا دابا خصني نعرف الاشاره ديال هذه. كان ملي هي من الدرجه الثانيه كنديروا الاشاره ديال ا خارج دوك الحلول والعكس داخل دوك لي غاسين. ياك هادو كيتسموا لي غاسين ايفيدونت. اذا الاشاره ديال ا هي زائد وهنا العكس. دابا في الدومين دو ديفينيسيون كناخذوا تما فين كاينه زائد. علاش؟ حيت بحال الا قلتي فين كيكون هذا التعبير هذا اكبر من صفر. شي حاجه اكبر من صفر زعما راه موجبه. اوكي الوغ دي دو اف المجال اللي فيها زائد مولا انفيني دو مغلق حيت عندك او يساوي اونيون 3 بلس لانفيني. هذه هي الطريقه ديال تحديد مجموعه التعريف ديال هذا النوع. عقلوا عليه مزيان عاودنوا حيت الاغلبيه ديال التلاميذ في البكالوريا ما كيعرفوش كيفاش يتعاملوا مع جدول الاشاره. باش تفهم جدول الاشاره سير لا فيديو اللي قبل الجزء الاول ديال الدومين دو ديفينيسيون شرحتها بالتفصيل. يلا غنمسح السبوره باش نمشيو لحاجه اخرى. غنمشيو ليكزامبل الاخر اللي هو على هذا الشكل هذا. سوا اف اون فونكسيون نيميريك ديفيني بار اف دو اكس تيغال راسين كاري دو اكس موان 1 سور اكس بلس 2 بلس 4 اكس لا بويسونس 3 بلس 5. دائما نفس لا كيستيون اللي هي ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون. اذا نفس الطريقه قلنا دي دو اف غندير بعد هذاك الشرط من بعد نشوف شنو عندي تيلكو. دابا غنشوف في الداله مزيان. عندي جوج حوايج. عندي لا راسين كاري اي لو دينوميناتور يعني الجذر والمقام تجمعوا لي بجوج. خصني نطبق هاد جوج خاصيات في نفس الوقت. اشنو عندك في لا راسين الوسط ديال ديك لا راسين؟ عندك اكس موان 1 سور اكس بلس 2 خصها تكون سوبيريور او ايغال ا 0. وعندك عاوتاني داك لو دينوميناتور doit être différent de 0. Alors x plus 2 différente de 0. صافي. اذا ها هما الشروط. دائما الى عندك المقام والجذر كل وحده كدير ليها الخاصيه ديالها حيت عندك جوج خاصيات كما قلت. اول حاجه نقادو هذه مثلا نخلي الاخرى نقادوها اكس ابارتيان غنخليوها زيرو اي. هادي الا ديت جوج لذاك الطرف كتولي اكس ديفيرونت دو موان 2. اوكي اذا ملي
قديت هذه. دابا غنجي لهاد المترجحه. اشنو غندير بالنسبه للمترجحه اللي فيها البسط والمقام؟ ضروري من جدول الاشاره طابلو تسيني. اذا جوج حوايج فاش كدير طابلو ديال الاشاره. ملي كتكون عندك واحد المترجحه فيها اس 2 يعني من الدرجه الثانيه كما شفنا في المثال السابق، و هاد القضيه هذه واحد المترجحه اللي فيها البسط والمقام. اذا افاكم عقلوا لهم جوج حوايج اولا جوج حالات فاش كدير جدول الاشاره، حيت هنا ما تقدرش تحدد. انا غندير جدول الاشاره، ردوا معايا البال، غنحدد الاشاره ديال هذه زعما فين كتكون كبر من صفر. غندير سيدي اون طابلو تسين x moins 1 x plus 2. يلا غنديرو جدول الاشاره. بطبيعه الحال عندي البسط والمقام، يعني غندير كل حاجه خانه ديالها كما شفتوا سابقا. واحد الخانه غيتجمع فيها بجوج. هنا اكس، هنا غندير البسط ولا المقام اللي يعجبك، راه الا قلبتيهم ماشي مشكل. وهنا غنديرها كامله حيت اللي كيهمني الاشاره ديال هذه كامله من مول انفيني حتى بلس لانفيني. مزيان. دابا غنحدد الاشاره ديال هذه والاشاره ديال هذه. هذه بعدا كتنعدم في واحد، وهذه كتنعدم في ناقص جوج، يعني غنرتبهم. اللي بدا بواحد وناقص جوج راه بطبيعه الحال جريمه في حق الرياضيات. اذا هذه غندير بحال هكا كتنعدم في ناقص جوج، وهذه كتنعدم في واحد، يعني الامور واضحه. هذه فاش كتنعدم في واحد، ولكن ناقص جوج غندير جوج خطوطه. شوف راه كاين اللي كينسى هذه القضيه هذه. علاش انا دابا درت جوج خطوطه؟ حيت الا عوضت بناقص جوج غتجيني صفر في المقام، واصلا راه انت قلتي اكس ديفيرون دو موان 2. واش مفهوم؟ داكشي علاش حيدتها. ملي كندير هاد جوج خطوطه بحال الا حيدتها، واش مفهوم؟ حيت غتجيني صفر في المقام. مزيان. دونك الاشاره ديال هذه شنو هي الاشاره ديال ا العكس ديال الاشاره ديال ا. هادشي واضح. الاشاره ديال ا هي بلس، كتكون على اليمين ديال الحل، والعكس اليسار. اذا بغيت دابا الاشاره ديال هذه كامله كندير زائد في زائد في ناقص هي زائد، ناقص في زائد هي ناقص، هذه في هذه هي زائد. هكا كنستنتج الاشاره ديال شي حاجه اولا الداله اللي فيها البسط والمقام. اوكي. يلا دابا شنو هو الدومين دو ديفينيسيون؟ alors دي دو اف كيساوي، راه كما قلت بحال الا قال لك بالدارجه فين كتكون هذه كبيره على صفر، فين كتكون موجبه هنا وهنا، من موان لانفيني حتى الموان 2 غندير مفتوح. واخا عندي تما او يساوي، واخا عندي هنا او يساوي، علاش درت مفتوح بالضبط؟ جهه ناقص جوج، حيت عندك ديفيرونت اولا اكس كيخالف ناقص جوج بحال الا حيدتو. اوكي، يعني كنت درت مغلق ما يعني ديك ديفيرونت دو موان 2 ما غتبقاش عندها معنى، ولكن حيدتها صافي. اونيون من واحد حتى بلس لانفيني، ولكن هنا غنخليه مغلق حيت ما عنديش تما اكس يخالف واحد ولا شي حاجه بحال هكا. صافي هذا هو الجواب. يلا نتمنى تفهموا هذا النوع هذا، كنوصيكم عليه. اتونسيون. غنمسح السبوره باش نمشيو لحاجه اخرى. اذا دابا غنعطيكم واحد ليكزيرسيس اللي نتوما اللي غتجاوبوا عليه في التعليقات. بطبيعه الحال كنتمنى ما نشوفش حوادث سير في حق الرياضيات. اذا بطبيعه الحال عندكم هاد ثلاثه ديال لي فونكسيون ا بي سي، كل وحده غتعطيني الدومين دو ديفينيسيون اللي لقيتي في الاخر، يعني مجموعه التعريف ديال كل وحده باش نشوف التعليق ونشوف واش فهمتوا هاد القشر هذا ولا لا. يلا شكرا على التتبع ديالكم، موعدنا مع فيديو اخرى والى اللقاء. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة